كان في بنت اسمها ندى، بنت جميلة وهادية، عايشة مع أمها في شقة صغيرة فوق سطح بيت قديم في القاهرة. من وهي صغيرة وهي بتحب الوحدة، تقعد في أوضتها بالساعات تسمع موسيقى هادية وتكتب حاجات غريبة في كشكول صغير. بس في يوم كل حاجة اتغيرت. ندى بدأت تحس إن في حد معاها في الأوضة، صوت نفس خفيف جنب ودانها، وكأن في حد بيهمس اسمها وهي نايمة. في الأول افتكرت إنها بتتخيل، لكن بعد كام ليلة كل مرة تنام فيها تصحى وتلاقي على المراية كلمة مكتوبة ببخار: وحشتيني. أمها كانت بتقول لها أنت شكلك بيتهيألك، لكن الحقيقة إن ندى كانت بتحب الإحساس ده، بتحس إنها مش لوحدها. وبدأت تتكلم معاه وتحكي له عن يومها، وتحس بصوت جواها بيرد عليها وبيقول لها أنا هنا ومش هسيبك أبدا. بعد كام أسبوع ندى بقت تتكلم لوحدها وتضحك لوحدها، والناس بدأت تشوف التغييرات اللي بتحصل لها. بس الرعب بدأ لما ندى اتخطبت. في ليلة الخطوبة الكهرباء قطعت، والناس سمعت صرخة عالية جاية من أوضة ندى، ولما دخلوا لقوها مرمية على الأرض، عيونها مفتوحة على الآخر، والحيطة مكتوب عليها بالدم: قلتلك مش هتكوني لحد غيري. العريس بعدها اختفى ومفيش أي أثر ليه ولا حتى في الكاميرات. الشرطة فتشت البيت كله، لقت في أوضة ندى كشكول صغير كانت بتكتب فيه، مكتوب فيه كلام غريب جدا ورموز مش مفهومة، وجمل زي: هما بيزوروني في الحلم بس المرة